سلام سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم انا ما كنتش ناوية ندير هذا الفيديو، جا على غفلة. كنصور لكم entre midi deux باش ن partager معكم واحد الحاجة. شوفوا الناس ديال الانستغرام، هادشي اللي غنقولو غيكونوا déjà كانوا عارفينو، زعما déjà قايلاه في les stories وشحال من حاجة. انا اللي غيخليني انني ندير لكم هذا الفيديو ونحط لكم في يوتيوب باش يبقى، حيت تصادفت مع واحد القصة كتشابه القصة ديالي اللي وقع ليا مع الفيسبوك. شوفوا ماشي كاع الناس اللي كيبيعوا ويشريو في الفيسبوك خايبين، ولكن حضيو راسكم بزاف بزاف بزاف. نعاود لكم القصة ديالي. انا فاش تحولت الصالون ديالي ما جانيش في هذا الصالون الجديد. الصالون ديالي القديم ما جانيش في الصالون الجديد، فكان غيخصني ضروري ناخذ شي صالون. في الاول كنت قلت انا غادي ناخذ صالون غير باش ن dépanner، كما كتعرفوا من يلا كتحولوا كيجيو عندكم الناس كيجيو عندكم هذا. قلت انا في العوض ما نمشي ونفصل وهذا، غنشوف شي صالون واجد في فيسبوك ونخلصو ونجيبو. بما دوزت هاد المرحلة، بما تحركت القضية، بما شحال من حاجة حيدنا علينا، مازال بما حيدنا الكريديات. نتوما كما قلت لكم راكم عارفين مع التحوال تزيرنا واحد شوية وهذا. قلت انا غادي ناخذ صالون واجد نحطو، بعد الا جاو الناس يجلسوا فيه وهذا. بما فصلت صالون على ذوقي وعلى داكشي اللي كنبغي، حيت داكشي اللي باغا راه شوية غالي. فاشنو قال لي راسي ديري؟ قال لي راسي دخلي الفيسبوك شوفي. وغنعاود نقول لكم راه ماشي كاع الناس اللي كيبيعوا ويشريو في فيسبوك راهم خايبين، حيت انا شحال من مرة commandé ت شحال من حاجة من فيسبوك، ولكن هاد النوبة درت واحد الغلط اللي خلاني خلصت، زعما خلصت ثمن غالي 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 وما نبغيكمش تطيحوا فيه. فكما قلت لكم دخلت الفيسبوك كنقلب كنقلب كنقلب، طحت في واحد الصالون زوين، بان ليا مزيان، l'état ديالو مزيانه كلشي. قلت انا غنشوف ال métrage ديالو ناخدو ن dépanner بيه، وراها نحيدو ندير شي صالون اخر. المهم كشوف الاولى راه زوين، يعني الا بغيتي انسان باش غي dépanner راه زوين، راه عادي. ايوا صافي شديت les photos ديالو ال contact وداكشي، صيفطهم لراجلي. راجلي دخل شاف، حنا داك النهار ما عرفناش اشنو وقع علينا، دخل شاف وقال لي راه مزيان وكلشي، وحتى الثمن اللي كان جد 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 مناسب مقارنة مع داك الصالون اللي شفت. هذا هو الانسان من بعض المرات كيبغي صافي فاش كيطيح عليه بحال تكلخت. داك الصالون اللي شفت l'état ديالو وداك الشكل ديالو لا علاقة بداك الثمن. المهم هو كان الصالون كان ساوي 3500 درهم. قلت انا نشوف اشنو كاين، هزيت تصاور وداكشي عطيتهم لراجلي. راجلي عيط ليه، سلام سلام لاباس بخير بخير، اشنو الصالون؟ ما الصالون؟ قال ليه ايه موجود. قال ليه شحال في ال métrage؟ شوفوا راه بعض المرات راه خصنا نبداو نركزوا في dessin. قال لي شحال عندك في ال métrage؟ هو يقول لي راجلي، قال لي راجلي شحال عندك في ال métrage؟ قال لي قول لي انت الصالون ديالك قداش؟ قال لي راجلي، قال لي راه عندي هذا ال métrage وهذا ال métrage. هو يقول لي صافي راه غيجيك هو هذاك وتقول عبار. قال لي راجلي على بركة الله. قال لي هو راه حنايا انا خدام في الولاية وتثبتنا. قال لي انا خدام في الولاية وهاد الصالون فات مني فصلتو غير باقي ما فرشتوش، هزيتو وعطوني الدار، ومني هزيتو ديتو البلاصة فين عطاوني الدار في الرباط بالضبط، مني هزيتو ديتو للرباط راه ما جانيش وهذا. قال لي راجلي دابا انت في الرباط وحنا في كازا، ما عندناش كيفاش غادي نديرو باش زعما نجيو عندك وهذا. قول لي انت فين نشوف الا لقيت شي واحد يجيبني نجي نهزو. قال لي لا لا لا، حنا كنخدمو، كنعرف انا الناس ديال SDTM وكن زعما كنكون معاهم في ال service وهذا وكيعرفوني مزيان ودار، انا غنصيفطو لك غدا مع 8 الصباح يكون عندك. قال لي واش مزيان؟ قال لي لا كون مزيان كلشي مزيان. وباش زاد ثبتنا ويقول لي شوف راه عندي حتى واحد la table وهذا واحد ال tapis، الا بغيتيهم حتى هما خذهم من عندي. يعني تتبيسه ديال بصح. ايوا صافي جينا المعقول. قال لي راجلي الثمن غتنقص ما غتنقص، سولت قال لي شوف راك شتي الصالون راه ما كاين ما نقص. حنا حشمنا نقولوا ليه زعما نتاواو معاه. قال لي راك شتي الصالون راه باقي جديد، راه انا براسي ما استعملتوش وهادي وهادي، وكيعطينا الماركة ديال ال éponge اللي كاين وماركه ديال الستادر اللي كاينين وماركه ديال هذا اللي كاين. صافي تبتنا ويقول لي شوف انايا دابا ويلوح لينا la carte nationale، ما عرفتش واش ديالو هذيك la carte ولا لا، حيت ما نظنش انها تكون ديالو. لاح لينا la carte nationale وقال لنا غادي تصيفطوا لي الفلوس. حنا اللحظة اللي قال لنا غتصيفطوا لي الفلوس ما فكرناش، ما تناقشناش معاه، ما حتى شي حاجة. حدو انا راجلي اشنو قال زعما مهما غادي يصيفط لي le RIB كاينين les données كاينين la carte nationale راه صافي. المهم ورانا داك la carte nationale مصورها على رجليه. صافي قلنا راه هو مني صيفط لينا le RIB. اشنو دار هو ذكي دابا le RIB اللي صيفط لينا غير ديال واحد l'agence ديال اللي كت transférer الفلوس وكتقدري ديري عندهم compte، يعني ماشي compte professionnel ولا compte bancaire. انا كيسحب لي هذاك ال RIB راه ديال la banque، وكتب تحت منه السمية اللي في la carte nationale والكنية، يعني ما عندكش ولو 1% من الشك. صافي شدينا داك الفلوس، شدينا داك ال compte، transférنا ليه داك الفلوس وصلوك. المهم راه تقطعت ليا la vidéo، غنكمل معاكم. قلت لكم صافي نعسنا على اساس راه الغد ليه غيوصلونا مع 8 الصباح. وصلنا الغد ليه مع 8، كنعيطوا في التليفون السيد كيجاوبنا سلام سلام لاباس فين ها هما جايين في الطريق. بقى معانا 8 كنعيطوا كيجاوبنا هما واحد الساعة يكونوا عندكم 9 10 11 12 3 4 5، وانا شاده دارنا جايبه زعما كاين بابا باش يهز معايا وراجلي مرهونين في الدار، ما درنا والو غير اننا كنتسناو هذوك الناس يوصلوا اللي ما غيوصلوش اصلا. ما جانيش ادنى شك انه يكون نصب عليا. علاش؟ حيت ملي كنصوني عليه في التليفون السيد تيجاوبني. واحد اللحظة وصلت 8 العشية كيدوي مع راجلي ويقول لي شوف راه بزاف زعما ديال التعطال، ويقول لي عطيني النمرة ديال السيد اللي جايبهم وقول لي حنا غنجيو عنده فين ما كان. في هاد اللحظة وفي هاد الوقيته السيد كيبلوكينا من كلشي، حيدنا من كلشي. عند جاب الله حنا كنت انايا المهم فاش وصلت 4 ولا مع 5 شديت ال conversation اللي كانت بينه وبين راجلي كاملة، زدتها حطيتها عندي حيت هو كان مسح les conversations كاملين، حيد كلشي، حيد les données، حيد la carte اللي كان مصيفط، حيد كلشي وبلوكانا. كنعيطوني من شحال من نمره، واحد النمرة كنعيط ليه منها راجلي قال لي شوف راه زعما نجيبك فيما كنتي غنجيبك. قال لي المخير في خيالك، زعما السيد راه عارف شنو تيدير. ايوا ما علينا، مشى لينا الفلوس. انا ما بقاوش فيا الفلوس قد ما بقات فيا الشمته، وقد ما بقى فيا هي انني كنتسارى عند بالي ان زعما درنا déclaration، مشينا عند البوليس درنا déclaration، هذا ولكن كيبقى الغلط الاول والاخر ديالنا. فاش مشينا la banque تواصلنا مع la banque زعما علاش باش نهزو les données ديال le RIB، لقيناه ماشي RIB، لقيناه غير compte في واحد l'agence اللي كدير transfert ديال الفلوس، دايرو وكي partager هذاك الرقم باش يدوزو ليه فيه الفلوس. وكان في هذاك النهار ديال الاثنين مشى وسد هذاك ال compte. حاولت نتواصل معاه شحال من compte، حاولت زعما نهضر معاه بشتى الطرق، بالحسنى بالبوليس بهذا. لقيت فاش partagيت هادشي في انستغرام لقيت شحال من وحده هكا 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 تا هما تنصبوا عليها. انا اللي شنو اللي استفزني خلاني درت عليه فيديو في يوتيوب وغنهضر عليه، هي انه هاد السيد ولا هاديك la page كانت شحال هادي ما كايناش، ما بقاش طلع. هي انه هاديك la page تعاود تحلات، كانت مسدودة ما بقاتش كانت كطلع ليا اللي فيها البيع والشراء. على فكرة ما كاينش غير ما كيتباعوش فيها غير الصالونات بوحدهم، هي page كبيرة كيتباعوا فيها الصالونات، كيتباعوا فيها les machines à laver، كيتباعوا فيها الثلاجات، كيتباعوا فيها دوك التليفونات. المهم كبيرة اللي غتخليكم ما غاديش تشكوا. انا غنخلي لكم la page هنايا باش تعرفوها، غنخلي لكم حتى التصويره ديال الصالون اللي كنت زعما شفتو كنت بغيت ناخذو. مهم هذا ما كان. بانت لي عاود تحلات. بغيت نقول لكم البنات attention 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 من اي واحد تواصلوا معاه وتصيفطوا ليه الفلوس. interdit توصلكم السلعة ديالكم، تشوفوها تقلبوها، عادة تقدروا تخلصوا sur place. ديما ديما حطوا في بالكم الدفع عند الاستلام. هذاك الدفع المسبق راه ما خدامش، واخا تبان لكم page كبيرة، واخا يهضر معكم، واخا صيفط لكم les données ديالو، فانتم في الاول وفي الاخر كتولي نتوما هما الخاسرين. على عكس انه يكون هما اللي مصيفطين لكم، كتكون مع شركة livraison. في كلتا الحالتين كي خديتو كي ما خديتوش، يا اما السلعة كترجع لهم يا اما كيشدوا الفلوس. وهذا ما كان، وبهذا غنكون وصلنا للاخر ديال الفيديو. نتمنى تكون هاد القصة اللي عاودت لكم تاخذوا منها العبرة وما تطيحوش في نفس الغلط اللي وقعنا فيه حنايا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.